بسم الله الرحمن الرحيم. حصة اليوم ستحاول أن نتطرق فيها إلى الهدف أو الدور الاقتصادي للضريبة. بعدما تحدثنا عن الدور المالي والدور الاجتماعي، علينا أن نلامس الآن الدور الاقتصادي للضريبة. لا بد من الإشارة إلى أن ثمة علاقة وطيدة جدا ما بين المالية العامة والاقتصاد، فبموجب هذه العلاقة الوطيدة فإننا نقصي حياد الضريبة اقتصاديا، بمعنى أن الضريبة لا يمكنها أن تكون محايدة اقتصاديا، خاصة في إطار تدخلية الدولة أو تدخلية الدولة. فهذه الدولة التي تهدف تحقيق النمو، تهدف تحقيق التطور الاقتصادي، فإنها تقحم الأداة الضريبية أو تقحم الضريبة كأداة أساسية لكي تلعب دورا مهما في هذه التنمية الاقتصادية وبالأحرى النمو الاقتصادي، وذلك على عدة مستويات. فالضريبة يمكنها أن تلعب دورا اقتصاديا على مستوى تعبئة الموارد المالية المحلية لتمويل هذه التنمية pour financer le développement. الضريبة يمكنها أن تلعب دورا على مستوى توفير وتشجيع الادخار، وأيضا الضريبة يمكنها أن تلعب دورا على مستوى تشجيع الاستثمار، وأيضا يمكنها أن تمارس بعض التأثيرات على مستوى الظرفيات الاقتصادية التي نعلم جميعا أنها تتسم بالتقلبات والتطورات المتلاحقة. لهذا سوف نحاول أن نركز على بعض العناصر. فبالنسبة أولا الضريبة وتعبئة الموارد المالية، فتعبئة الموارد المالية الداخلية أي المحلية شيء مهم، وذلك بهدف تمويل الاستثمارات العمومية وتشجيع وتوظيف النفقات الاستثمارية، وهذا المعطى هو معطى مشترك خاصة بالنسبة لجميع الدول النامية أو الدول السائرة في طريق النمو. فالنفقات الاستثمارية وليست النفقات التسييرية التي تتكلف بتدبير المرافق العامة وتسييرها إلى غير ذلك، لا تهمنا النفقات تسيير، بل ما يهمنا هو هذه النفقات الاستثمارية التي تلعب بالضرورة دورا مهما في نمو وفي الزيادة في مقدورات الاقتصاد الوطني، كما أنها تشكل عنصرا دافعا لتنمية الأنشطة التابعة والموازية، بمعنى أن الاستثمار العمومي من شأنه أن يحرك عجلة ودواليب الاقتصاد الوطني ككل. إذن فتعبئة الموارد المحلية الداخلية أيضا يمكنه أن يجنبنا الاستدانة من الخارج، لما في ذلك من سلبيات من تبعية للمؤسسات المالية والمؤسسات القابضة إلى غير ذلك. إذن تعبئة الموارد المالية المحلية عن طريق الضرائب من شأنه أن يقلص درجات تبعية الاقتصاد الوطني لهذه المؤسسات المالية كصندوق النقد الدولي، كالبنك العالمي، كالمؤسسات القابضة كمجموعة باريس أو مجموعة لندن إلى غير ذلك. إذن فالاقتراض الخارجي يبدو من الحلول السهلة، ولكن له تأثيرات سلبية أكيدة على استقلالية القرار المالي بالنسبة للدولة. فإذا ما اعتمدنا على الاقتراض الخارجي لتمويل التنمية، فإن هذا من شأنه أن يهمش مواردنا المحلية،
ومن شأنه أن يضاعف تبعيتنا للخارج لهذه المؤسسات المالية، ومن شأنه أن يحمل الأجيال القادمة أعباء القروض والفوائد المتصاعدة في شكل طبيعة الحال ضرائب مستقبلية. ولهذا فإنه يمكن أن نقول أن وإذا ما اقتبسنا قولة إلياس غاناجي في كتابه لو فينانسمون دو ديفلوبمون تمويل التنمية، فإنه يقول من منظور المالية الوظيفية إن هدف الضريبة هو ضمان تعبئة قصوى للموارد المالية الداخلية بهدف تعبئتها لتحقيق التنمية. إذن الضرائب يمكن أن تساهم في تعبئة الموارد المالية المحلية أي الوطنية والاعتماد عليها في تمويل التنمية بدل اللجوء إلى الحلول السهلة كالاقتراض أو الاستدانة على المستوى الداخلي وأيضا على المستوى الخارجي. إذن فيمكننا أن نقول بأن الضريبة تلعب دورا مهما في تعبئة هذه الموارد المالية pour mobiliser les ressources internes pour financer le développement. ثانيا الضريبة أيضا يمكنها أن تلعب دورا أكيدا بهدف تشجيع الادخار l'épargne، لأن الادخار يتعامل معه الاقتصادي كمسألة مهمة، القدرة على الادخار الوطني، ولكن بشرط أن هذا الادخار الداخلي أو الوطني يحول في لحظة ثانية إلى استثمار، بمعنى أن يذهب إلى السوق، إلى الاقتصاد الوطني، إلى التنمية الاقتصادية. إذن علينا أن نؤمن بأن أو أن نتفق بأن سلوك أو قرارات الفاعلين الاقتصاديين من أسر، من مقاولات، من شركات، كل هذا السلوك يتغير حسب وقع الضريبة، حسب أثر الضريبة. فالضريبة من شأنها أن تؤثر على اختيارنا ما بين أن نستهلك أو أن ندخر. إذا استهلكنا فإننا نؤدي الضرائب، إذا ادخرنا فإننا لا نؤدي ضرائب. إذن وهكذا يجب أو نفضل الادخار نظرا لقيمته المضافة المستقبلية. إذن في الضريبة يمكنها أن تلعب دورا كبيرا في تعبئة وتشجيع وتنمية الادخار لكي تحوله في لحظة ثانية كما قلت إلى استثمار، لأن الادخار ليس هدف في حد ذاته. أن تدخر أموالا ليس هذا هو الهدف، ولكن أن تدخرها لتحولها في لحظة ثانية إلى استثمار، هذا هو الادخار وهذا هو الاستثمار المقصود. إذن فالدولة عبر الضريبة يمكنها أن تشجع الادخار الخاص، ادخار الخواص، أو أن تشجع الادخار العام، ادخار المؤسسات، وذلك حسب الظرفيات والتقلبات الاقتصادية. فإذا كان مثلا الادخار الخاص بمعنى الخواص ضعيفا، فيمكن للسلطات العمومية وبواسطة إرادة سياسية واضحة أن توظف الضرائب لتشجيع وتطوير هذا الادخار العمومي، يعني تحويل من الادخار الخاص إلى الادخار العام عبر امتصاص الموارد المالية الزائدة وتحويلها أو تلك التي تستهلك بشكل البذخي في الكماليات أو تلك التي تهرب إلى الخارج، فإن الدولة يمكنها عن طريق الضرائب أن تشجع على تنمية الادخار العام، مثلا الاكتتاب الإجباري في سندات الخزينة، مثلا الاقتراض العمومي الإجباري. إذن هناك مجموعة من الآليات يمكن بواسطتها للدولة أن تنمي. إذا كان الادخار الخاص أو الادخار الخواص ضعيفا يمكنها أن تذهب لتنمية الادخار العمومي عن طريق هذه الآلية. كما يمكن أيضا للدولة أن تشجع الادخار الخاص، الادخار الخواص بواسطة أو عبر إعطاء هؤلاء الخواص مزايا
تخفيضات ضريبية، إعفاءات ضريبية تقنعهم بها حتى يدخروا. مثلا يمكن للدولة أن تشجع ادخار السكن وتعطي فوائد عليه، يمكن للدولة أن تشجع التوظيفات المالية السائلة، مثلا الودائع لأجل في البنوك، مثلا ربط مبالغ مالية لمدة معينة والاستفادة من فوائد دائمة. أيضا يمكن للدولة عن طريق الضريبة أن تشجع الادخار الجماعي الخاص، مثلا تشجيع التأمين، تشجيع التعاضد، تشجيع التعاونيات. إذا الضريبة هي آلية من الآليات نوظفها حسب إرادتنا السياسية في تنمية الادخار الخاص. إذا كما قلت، الدولة حسب إرادتها السياسية، حسب سياستها المالية وسياستها الضريبية، يمكن حسب الظروف أن تشجع إما الادخار الخاص وإما أن تشجع الادخار العام، أو هما معا حسب الظرفيات الاقتصادية والاجتماعية. الأساس هو أن نحارب بهذه الضريبة الاستهلاك البذخي، أن نحارب بهذه الضريبة الاستهلاك غير الضروري للتنمية الاقتصادية والاجتماعية داخل البلد. أيضا وثالثا، يمكن للضريبة أن تلعب دورا مهما في تشجيع الاستثمار، ونعلم بأن الاستثمار هو الأداة الرئيسية، هو الأداة الاستراتيجية لأي تنمية اقتصادية مأمولة. إذن فالدولة عبر نسقها الضريبي وعبر نظامها الضريبي يمكنها نظريا على المستوى النظري أن تلعب دورا أساسيا في تشجيع الاستثمار. عبر ماذا؟ عبر منح المستثمرين مزايا جبائية في شكل إعفاءات exonération، في شكل تنزيلات، في شكل تخفيضات، في شكل مساعدات، وبشكل عام في شكل نفقات جبائية. بمعنى عوض أن تأخذ منهم الضرائب فإنها تسمح لهم بجزء من هذه الضرائب لكي تشجعهم على الاستثمار. المغرب بطبيعة الحال سار في هذا التوجه، إذ منح المشرع المغربي مجموعة من المزايا الضريبية والإعفاءات والتنزيلات والتخفيضات منذ سنة 1959، منذ صدور أول قانون للاستثمار سنة 1959 عبر ضريب 1/58/2063 المؤرخ في 13/9/1958. وبعد هذا القانون الأول جاءت مجموعة قوانين استثمارية قطاعية. كل قانون استثمار يحاول تشجيع الاستثمار في قطاع معين، فجاءنا قانون استثمار خاص بالصناعة التقليدية، جاء بعد ذلك قانون استثمار خاص بتشجيع الصادرات، جاء بعد ذلك قانون خاص بالصناعة، ثم آخر بالصيد البحري، وآخر بالقطاع المعدني، وآخر بالقطاع السياحي، وآخر بالقطاع العقاري، وآخر خاص بالتعليم الخاص والحر. المغرب اليوم تبنى، يعني ألغى هذه قوانين الاستثمار المتعددة والمشتتة والمتناقضة أحيانا، ألغاها واعتمد ميثاقا للاستثمار قانون رقم 1895. هذا القانون حاول أن يجمع جميع الإعفاءات والتخفيضات والامتيازات التي تمنح للمغاربة وللأجانب المستثمرين على حد سواء. شيء جميل أن نشجع الاستثمار،
شيء جميل أن تسمح الدولة في حقها الضريبي وتمنح نفقات جبائية لهؤلاء المستثمرين، ولكن يجب أن لا يكون هذا المنح هكذا بشكل آلي وبدون دراسات معمقة وبدون دراسة مسبقة لترسانة أو لمجموعة هذه المزايا الجبائية حتى نحدد قيمتها ومبلغتها ومفعولها على الاستثمار. هناك إعفاءات وتخفيضات من حقوق التسجيل والتنبيه، هناك إعفاءات كلية، هناك إعفاءات جزئية، هناك إعفاء من الضريبة على الأرباح، من الشركات، من الدخل، من لاباتونت. هناك إذن مجموعة مزايا، مجموعة هبات، مجموعة عطايا نعتبرها أنها جد ليبرالية، نعتبرها أنها تمنح بدون دراسة علمية وعقلانية، خصوصا إذا ما أخذنا بعين الاعتبار أن مجهودات ومستويات الاستثمار الخاص لم ترقى بعد إلى هذه التنمية التي ننتظرها ونأملها جميعا، يعني وخاصة وأن الرأسمال الخاص في تاريخ المغرب أثبت أنه يستثمر في الأشياء أو الأنشطة السهلة والبسيطة وذات المردود الربحي الآنية، يبيع في الصباح وفي المساء عليه يريد أن يرى الربح الذي حققه. ليست فيه إنه استثمار بدون روح للمغامرة، إنه استثمار بدون مبادرة، إنه استثمار، لا أقول استثمار بأنه نوع من التجارة أكثر منه الاستثمار. إذن علينا أن نعيد النظر في هذه الإمكانية. شيء جميل أن نساعد القطاع الاقتصادي، أن نمنحه تشجيعات ضريبية، ولكن بشرط أن تكون هناك دراسات مسبقة، أن تكون هناك مردودية، أن تكون هناك دراسة الجدوى، أن تكون هناك دراسة على كل إعفاء ما هو المقابل الذي ضاع منا وماذا ننتظر، وهل تم تحقيق هذا الشيء الذي ننتظره على مستوى التنمية الاقتصادية والاجتماعية. أما بالنسبة لرأس المال الأجنبي فهناك شبه إجماع على أن رأس المال الأجنبي عندما يريد أن يستثمر داخل بلد معين، وعندما يريد أن يتخذ قرار الاستثمار داخل بلد معين، فليس هاجسه الأساس هو الضرائب. هل هناك إعفاءات ضريبية؟ هل هناك مزايا جبائية؟ هل هناك نفقات ضريبية؟ ولكن هناك أشياء أخرى يأخذها بعين الاعتبار هذا الرأسمال الأجنبي، والتي علينا بالإضافة إلى الإعفاءات الضريبية أن نأخذها بعين الاعتبار. فالرأسمال الأجنبي يبحث سياسيا عن استقرار المؤسسات وعن نزاهة واستقلال القضاء، يبحث إداريا عن توفر قوانين عصرية وعن مساطر إدارية سهلة وعن تواصل إنساني وعن شفافية في المعاملات في غياب الزبونية والرشوة والمحسوبية إلى ذلك. الرأس مال الأجنبي عندما يريد أن يستثمر فهو يبحث هل هناك بنية تحتية عامة وعصرية، هل هناك تجهيز، هل هناك يد عاملة كفءة ومختصة قرب المطارات، قرب الموانئ، الطرق السيارة إلى غير ذلك. واقتصاديا يبحث عن الأسواق وعن توفر سياسة حكومية واضحة المعالم والتوجهات، وعن سوق مزدهر، وعن سوق يمكن أن يتنمى، وعن إمكانية التصدير لدول الجوار والدول الإفريقية، وعن آليات بنكية جد متطورة. إذن من هنا نعم الضريبة يمكن نظريا أن تساهم في تشجيع الاستثمار، يمكن أن تساهم، ولكن المبالغة والإفراط في منح هذه المزايا الضريبية،
هذه الإعفاءات الضريبية، هذه التخفيضات الضريبية كليا أو جزئيا، لمدة سنة أو سنتين أو 5 سنوات أو أكثر، كل هذا يستوجب دراسات علمية، يستلزم مراجعة بهدف الترشيد وبهدف العقلنة، وهكذا. وبعد أن تطرقنا إلى مختلف أهداف الضريبة، سواء الهدف المالي أو الهدف الاقتصادي أو الهدف الاجتماعي، فإننا يمكن أن نتفق ونقول أن الضريبة أداة بيد السلطة العامة التي توظفها بالشكل الذي يستجيب مع النموذج التنموي، بالشكل الذي يستجيب مع برامجها، بالشكل الذي يستجيب مع طموحاتها. إذن فالضريبة هي أداة، ولكن التوظيف يبقى من صميم الاختيار السياسي. إذن فالضريبة سلاح بيد السلطة العامة توظفه حسب فلسفتها وحسب خلفياتها وحسب مشروعها المجتمعي. إذن فالضريبة يمكن أن تلعب هذه الأدوار، ولكن المشرع والسلطات العامة داخل الدولة هم من يقررون أي دور نريد أن نعطيها لهذه الضريبة. فالضريبة نظريا يمكن أن تلعب هذه الأدوار، ولكن يبقى التوظيف، هذا التوظيف يبقى من اختيار التوجه السياسي. إذن هكذا نكون قد تطرقنا في هذه الدروس السابقة إلى مقاربة مفهوم الضريبة وميزناه عن باقي المصطلحات المشابهة له، ثم تطرقنا إلى دور الضريبة وميزنا بين الأدوار الثلاثة الممكنة. بطبيعة الحال الدروس الموالية سوف تهم ما نسميه التقنيات الضريبية. إلى اللقاء.